فواحد الحمام في المدينة القديمة ديال فاس، السخون مجهد والضباب مقجقج. الضاويه طيابه قديمة بقات بوحدها باش تسد الحمام، وهي كتجمع السطوله سمعت الصوت ديال الضحك ديال الدراري الصغار داخل في بلاصة البرمة، وهي عارفه بلي الحمام خاوي. قالت هاد الصوت منين جا؟ مني مشات تشوف لقات الحمام عامر بالناس، ولكن ماشي ناس عاديين، كلهم لابسين حوايج ديال العرس وجالسين كيحكوا لبعضياتهم بمحكات ديال الذهب. الصدمة هي العروسة ديالهم زعما عيطت للضاويه وقالت لها عليك كنقلب باش تحكي لي ظهري. فاش قربت منها الطيابه لقات لحمها كله بارد بحال الثلج، وفاش شافت في المراية لقات راسها كتحك الخيال خاوي، ولكن السطل كيعمر بالدم ماشي بالماء. الضاويه تخلعات وبغات تهرب، ولكن لقات البيبان كلهم تسدوا بالسلاسل، والناس اللي في الحمام كيدوروا بيها ويقولوا ليلتنا طويلة واليوم ليلتك الضاويه، وشعرك غيكون هو كيس جلودنا. وإلا بغيتي تعرف علاش كانوا كيقولوا لينا عمركم تعمروا الحمام ورا العشاء، وعلاش المراة ملي كتدخل بوحدها للحمام المهجور كترجع بدموع ديال الدم، هاد القصة وقعت لواحد الطيابه اللي شافت داكشي اللي ما كانش خصها تشوفو. دخل وكمل القصة.